Donc, on fait le parcours en profondeur pré-ordre. باش نعقلوا على l'ordre des éléments, l'ordre de traitement des éléments. ديما قلنا لا gauche كتسبق لا droite, يعني الجي على الدي. وغادي نشوف السميه ديال الباركور بري اوردر. بري كتعني قبل. دونك الار غتجي قبل. دونك ار جي دي. ار جي دي يعني غنتريتيو اشاك فوا لا غاستين موراها لا غوش ديالها موراها لا دغوات ديالها. نبداو بلا غاسين ديال لاغبر هي 8. التريتمون ديال ان نو هو لافيشاج ديالو في هذه الحاله ديالنا حنا، يعني غادي نافيشيو لا فالور ديال 8 ار جي دي. دونك نبداو ب ار، يعني غادي نافيشيو لا فالور ديال 8 ونمشيو موراها لا غوش ديالها يعني جي. وصلنا لهذا السوزاربر اللي لا غاسين ديالو هي 3. تا هو غنابليكيو عليه ار جي دي. ار يعني غادي نتريتيو لا غاسين اللي هي 3 يعني نافيشيوها، موراها نمشيو لا غوش ديالها. لا غوش غادي نهبطوا لواحد. دونك دابا ولينا في السوزاربر اللي لا غاسين ديالو هي واحد. غادي نتريتيو لا غاسين هي الاولى حيت عندنا ار جي دي. ار يعني غادي نافيشيو واحد، موراها غادي نمشيو نتريتيو لا غوش ديال واحد. واحد ما عندوش فيس غوش، يعني سالينا التريتمون ديال لا غوش حيت ما كاينش اصلا. دونك دابا شنو عندنا؟ خصنا نمشيو للدي. سالينا ار جي ما كاينش، نمشيو للدي. الدي تا هو ما كاينش. دونك لو تريتمون ديال سوزاربر اللي واحد هو لا غاسين ديالو سالا. دابا غادي نرجعو لاخر نو. لو تريتمون ديالو ما كملش. شكون هو؟ هو 3. علاش؟ حيت 3 كملنا التريتمون ديال لا غاسين، عرفتينا 3 مشينا لا غوش كملنا التريتمون ديال سوزاربر غوش كامل. رجعنا عاوتاني دابا لهنايا. شنو خصنا نديرو؟ نتريتيو لا دغوات ديال 3. دابا الدغوات ديال 3 شكون فيها؟ فيها 6. دونك نهبطو للسوزاربر اللي لا غاسين ديالو هي 6. غادي نعاودو فيه ار جي دي، يعني غادي نبداو نافيشيو لا غاسين هي الاولانيه. نمشيو لا غوش فيها 4. 4 غادي نعاودو فيها شي ار جي دي نافيشيو لا غاسين اللي هي 4. 4 ملي غنبغيو نافيشيو لا غوش ديالها ما غاديش نلقاوها. دونك سالينا الجي. نبغيو نافيشيو لا دغوات ديالها ما غاديش نلقاوها. دونك سالينا الدي. دونك سالينا لو تريتمون ديال سوزاربر اللي كيبدا في 4. نرجعوا لاخر نو ما كملناش التريتمون ديالو. في هذه الحاله شكون هو 6. 6 فين بقينا؟ تريتينا 6 اللي هي لا غاستين، تريتينا سوزاربر غوش، بقى لنا سوزاربر دغوا. غنمشيو ل7 ونعاودوا لي ار جي دي. دونك لو ميم كا ديال 4 غنتريتيو 7 غادي نافيشيوها لا غوش ما كايناش لا دغوات ما كايناش. غنرجعوا لاخر نو ما كملناش التريتمون ديالو. 6 كملنا التريتمون ديالها حيت تريتيناها هي وتريتينا لا غوش ديالها ولا دغوات ديالها. 3 تريتيناها هي ولا غوش ديالها ولا دغوات ديالها. دونك كملنا التريتمون ديالها. دونك فين دابا حنا؟ في 8. 8 تريتينا 8 اللي هي لا غاستين وتريتينا سوزاربر غوش كامل اللي لاحظتو كلشي ولا بالحمر هنا. بقى دابا سوزاربر دغوا. غادي نعاودو ليه لا ميم شوز. دونك غادي نهبطو ل10 غادي نافيشيوها. غادي نشوفوا لا غوش ديال 10 ما فيها حتى حاجه. غادي نمشيو لا دغوات ديالها 14. 14 غادي نافيشيوها. غنمشيو لا غوش ديالها فيها 13. 13 غادي نمشيو لا غوش ديالها ما كاين والو، لا دغوات ديالها ما كاين والو. دونك نرجعوا لاخر نو قبل من 13 اللي ما كملناش التريتمون ديالو. شكون هو 14. 14 تريتيناه. تريتينا لا غوش ديالو. دابا خصنا نتريتيو لا دغوات ديالو. لا دغوات ديالو ما فيها حتى شي اليمون. دونك سالينا التريتمون ديالو. سالينا التريتمون ديال 14 يعني سالينا التريتمون ديال 10 يعني سالينا التريتمون ديال 8. هكذا نكونوا درنا الباركور ديال لارغ كامل. الا جاتكم الفيديو شويه مزروبه ولا ما فهمتوش هذا لو باركور هذا، عاودوها بوحدكم بليزيور فوا وعاودوا تسمعوا الفيديو بليزيور فوا وغادي تجيكم ساهله ان شاء الله. بون في لا بروشين فيديو غادي نديرو ان باركور واحد اخر اللي هو الباركور ان اوردر.